حنا سبحان الله العظيم مسيرون في داكشي اللي كيكتب علينا الله سبحانه وتعالى، qu'on peut pas éviter، اللي ما نقدروش نتفاداوه واللي ما نقدروش نتجنبوه. يعني لو وقع موت لا قدر الله، ولا شي حويجات اللي كنمشيو فيهم ربي كيكون مكتب لك انك تمشي فيهم ما تنجحش فيهم مثلا، هنا كيكون الانسان مسير. حنا راه مسيرون في جميع مجالات الحياة ديالنا، وربي سبحانه وتعالى عندما احسن الظن به تيسر ليا الطريق اللي عندي فيها الخير، ماشي ضروري اللي كتبان ليا انا مزيانه. هذه اول حاجة. ثاني حاجة، الانسان مخير. فاش مخير؟ مخير في الاختيارات اللي كيدير مني تيوقع له داك الحدث. هذا هو اننا مخيرون، مخيرون في la réaction، في رده الفعل اللي كندير انا بالنسبة لداكشي اللي كيوقع ليا. وهذا شيء مهم مهم جدا. On est responsable de nos choix par rapport à nos réactions.